كلثوم. هاتها هاتها. بعث لها، بعث لها ايمن، بعث لها. يلا اقعد رقع هسه، اقعد راضي واقعد لا لا ما بصح. ابكيت رشروش. ابكيت رشروش، صح؟ شايف؟ رشروش تبكي. يا يمان. رشروش. حبيبي. نسيت اخبرك انه انا بزماناتها كمان، احذري بمين التقيت. بمين؟ والله وكان كثير مهضوم وحباب. ارحب كل. مين؟ فريد الأطرش. انا قابلت ابنه لجمال عبد الناصر، حفيده، حفيده لجمال عبد الناصر. ايه ده؟ شو انا زعلانة؟ لا لا انا زعلانة. لا بس عبسي صاير كثير غليظ بالفترة الأخيرة. لا. يعني بينزلني من الجولة لأنه ما عندي دعم. لا. بيتمقلس علي بس احكي. هيك أنا يا عبسي؟ إنسانة بحب إنه احكي. دقيقة. أنا إنسانة. لا أنا بدي أرد عليك، أنا okay احكي. ماشي خليه يرد. بس خلص احكي بدك اياه. أنا إنسانة بعتمد ب live ي على السوالف والحكي. مزبوط مزبوط. وكل القصص. أنتوا لما نزلتوني هذيك المرة أنا قلت لهم يمان وعبسي بيحبوا يلعبوا، وأنا بحترم إنه هن بدهم حدا قوي. هلا مو عم بنحب نلعب، هلا نحن بنحب نلعب بس كمان بنحب نعمل الجو. فهمت علي؟ ايوه هذا اللي قلته انا، قلت انا بحترم وبفهم انه هدول الاثنين بيحبوا يكون معهم شخص قوي، فانا مو قوية بالدعم، بنزل بكل حب، ما عندي اي مشكلة، ماني زعلانة. لا ما احنا ما حكينا على طب لحظة لحظة حكى على الدعم. طيب لحظة لحظة لحظة، انا اقول لك رشوش. طب هذا حكيك انت. طب بس نرد عليك، احنا نرد عليك. طب احنا انا اول ما فتحت live مع مين طلعت؟ معنا. طيب وانا اكثر واحد مع مين بلعب؟ معك. انا ما عندي مشكلة، بس لما تتكرر القصة عم نحكي يا رجل. لا طب خلص يعني كمان كل سوالف نضل نسولف. لا احيانا بحاجة كمان متابعين بطلبوا يا رشروش، فهمت علي؟ مو كمان متابعين بدقوا فينا والله. بدي اغيروا كذا هاي، استوعبت علي؟ ما هو انه شيء، بالعكس نحن كثير بنحبك يعني، ما انه ايه بس كسر روتين مو غلط، فهمت علي؟ انا فهمانه انكم بدكم تلعبوا وعندكم ناس بدها تدعم وعندكم ناس بدها تكسر روس، بفهم. لا لا ما شرط، ما شرط، القصة مو بس قصة دعم. خلينا نكمل هالحكي. ايه يلا خلص انا عبسي، هو عبسي دايما هيك مدري شلون. ايه ايه بصلته محروقة مدري شلون، يعني عم نسمع وعم نحكي واسماء ممثلين وترند واكسبلور. شو تزوجها؟ والله لو ولا بتضل اخر واحدة بالدنيا، هي قدامها بقول لو ضل اخر واحدة بالدنيا ما بطلع لها اصلا. هي وقتها فيك حبيبي، هي وقتها فيك يا روحي. هذا الناقص عامل سنك من فوق ومن تحت. لا منين تقبل فين؟ روح بالبص. رشروش بدك شيء؟ سلامتك حبيبي. شو اعترف لها؟ يلا bye. خاطر يخرب بيتك شو بصرخ. شيء. هات لنشوف. ترى دقيقة admin ده الموضوع زاد عن حده. Admin اي واحد بكتب بيطلع مع واحدة او ايش زياد اعترف لها هذا تزوجها block. تناقصني مشاكل انا يا زلمة. شباب بتوجعوا له راسه يا زلمة. ايه اعطينا اقوى حدا عندك. هات بقى نشوف، نلعب لنا جولة هيك. لا شوف شوف شوف، تعال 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 ابلع mute، والله غير تبلع mute. لك خلص يا زلمة. ايه.